المشاجره اللي صارت ما بين زيدان اقبال وما بين لاعبي المنتخب الكويتي. وصلتنا طبعا الان المعلومة والفيلم اللي راح نعرضه لحضراتكم. بعد تسجيل هدف التعادل، زيدان اقبال حمل العلم العراقي وراح، يعني لا اراديا، مو عليهم، راح على المصطبه وباس العلم العراقي وقال: "العراق is history"، العراق هو بلد التاريخ. يعني ما اعرف الكويتيين ليش غضبهم هذا الحكي. نعم، العراق بلد التاريخ وبلد الحضارة وبلد كل شيء، فما اعرف ليش هاي الهده على زيدان اقبال وما اعرف ايش، يعني قبله تثيركم، ما اعرف. يعني نتابع هذا الفيديو اللي نحاول دائما ان نضع النقاط على الحروف فيه عبر هذه التغطيه.